ايه يا وزير؟ ايه يا حبيب اخوك؟ ايه يا عم رحت الشغل النهارده ليه؟ اسكت يا عم، مش اترفدت خلاص؟ ليه كده يا عم بس؟ يا عم انت عارف ان انا شغال مندوب مبيعات وكده. تمام. باخد صابون وشامبو ومسحوقات والكلام ده وبعرضها على الناس والناس تشتري. حلو. فالمهم يا معلم، كنت واخد مسحوق جديد وكده وداخل بعرضه على الناس، فخبطت على بيت كده، فواحده ست خرجت لي، فقلت لها السلام عليكم يا فندم، معايا حضرتك مسحوق تحفه تحفه تحفه، ما عندكيش اي هدوم مثلا مش مغسوله وانا اوريكي؟ فهي دخلت قالت لي طب ثواني، دخلت جابت قميص بتاع جوزها، فقلت لها بص يا فندم، هنجيب القميص كده هنشطفه كده وندعك كده وننزل نشطف تاني ونشم، تحفه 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 يا فندم، ما عندكيش حاجه تانيه متوسخه عشان نجرب عليها ونأكد لك؟ فقالت لي خلاص ماشي. دخلت جابت ايه؟ التيشيرت بتاع جوزها، فقلت لها بص يا فندم، هنمسك التيشيرت كده نشطف كده ندعك كده نشم، تحفه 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 يا فندم، ما عندكيش حاجه تانية يا فندم؟ دخلت جابت ايه؟ البنطلون بتاع جوزها، فقلت لها بص يا فندم، هنشطف كده ونطلع كده ندعك كده نشم كده، تحفه تحفه تحفه. قلت لها بقى ما عندكيش حاجه يا فندم معفنه جدا عشان اوريك الجوده بتاعت المسحوق بتاعتنا؟ فقالت لي عندي. ثواني، دخلت جابت ايه؟ الغيارات الداخليه بتاعت جوزها، فقلت لها بص يا فندم، هننزل نشطف كده ونطلع كده وندعك كده ننزل نشطف تاني ونشم كده، ننزل كده يا فندم. اترفدت بقى يا عم.